السلام عليكم اعزائي التلاميذ. غنحاولوا ان شاء الله في هذا الفيديو نديروا واحد ليكزيرسيس على لي زانتيغراسيون بار بارتي مكمل الاجزاء. بعد ما درنا الفقره ديال مكمل الاجزاء، اليوم ان شاء الله نحاولوا نديروا اكزيرسيس بطبيعه الحال كوم لابيتود. الاكزيرسيس غتلقاوه في لا فيديو. نبداو ان شاء الله على بركه الله التمرين ديال التكاملات. اذا هنا نديروا اكزيرسيس، غنكتب التمرين السؤال ونحسبوا الانتيغرال ديريكتومون. de calculer les intégrales suivantes. حسب التكاملات التالية. إذا نبداو مع أول انتيغرال، قلنا U1 تساوي لنا هو التكامل من 0 ل 1 ديال x اكسبونونسيال 3x دي اكس. اذا هنا نبداو ندير لكم واحد التي رابيل ديال المكمل بالاجزاء. كتقول لك اسيدي الا كانت عندنا يو في دالتين قابلتين للاشتقاق، هنا اكس قابلتين للاشتقاق والمشتقه ديالهم متصله. اذا التكامل البي ديال يو بريم اكس في دو اكس، يعني الا كانت يو في قابلتين للاشتقاق والمشتقه تين متصله، بمعنى يو بريم متصله و في بريم هي متصله، اذا هذا التكامل كيساوي لنا هو يو في Ix Vx entre AB ناقص، هنا عندنا U prime V، هنا كنتقلبو l'intégral AB كتولي لنا UV prime E de X V prime de X dx. بطبيعة الحال كانت عندنا هنا V prime U، هنا تولي لنا UV prime. إذا كانت عندنا V prime U، هنا تولي لنا U بريم في، يعني لا ديريفي اللي كتكون هنا كتنتقل هنا. اذا هذا هو المكمل بالاجزاء. ودرنا رابيل ديال لا تكنيك اركس. قلنا هذه ارك طونجونت، ارك سينوس، ارك كوسينيس، ال ان لوغاريتم، بي هي بولينوم اللي فهم الحدوديات، او اكسبونونسيال، سينوس هما سينوس كوسينيس طونجونت. الا كان على حسب الترتيب هادو هما اللي كياخذوا الاصليه هي اي. نبداو على بركه الله هاد ليكزومبل هذا. اذا نبدا هاد ليكزومبل واش عندنا لا فونكسيون اكس كي اسوس هاد لا فونكسيون هادي اي اكس اكسبونونسيال 3x سون ديريفابل. واخا نورمالمون بلا ما تنعاود هادشي نكتبو دائما ديريفابل، اول مثال ما فيها باس ديريفابل ici dérivé sans continu. ديريفي سون كونتيني، خصني نعرف علاش كنطبق، ماشي بحال هكا نتحقق من الشرط سون كونتيني. مي غالبا في الامتحانات الوطنيه او في الفروض الاستاذ ما كيطلبش منك تحقق من الشروط مباشره كتطبق، حيت كيكونوا الشروط ديجا محققين سون كونتيني. اذا هنا عندنا لا ديريفي ديال هذه هي واحد، هي لا فونكسيون كونستونط واحد داله الثابته راها متصله. المشتقه ديال اكسبونونسيال 3 اكس هي 3 اكسبونونسيال 3 اكس، اذا حتى هي قابله حتى هي متصله قابل الاشتقاق. دونك d'après l'intégration on utilise، هنا عندنا نستعمل نسيميو تكتبها on utilise intégration ديالنا par partie. on utilise l'intégration par partie. إذا pour cela نضع on pose. إذا وحدة نسميوها U وحدة V prime. donc E de X و V prime de X. إذا هنا شنو عندنا؟ عندنا بولينوم وعندنا اكسبونونسيال. بولينوم و اكسبونونسيال شكون اللي جا في الترتيب هو الأول؟ عندنا بي او بولينوم عاد يو. دونك اللي غنسمي ناخدوها يو هي اكس، واللي غناخدوها في بريم هي اكسبونونسيال 3 اكس. دونك اي دو اكس غناخدوها هي اكس و في بريم دو اكس. اون بوز هنا نديرو الوغ. دونك عندنا اي دو اكس غنديرو اي بريم ديالها اي بريم دو اكس. شنو هي المشتقه ديال اكس؟ هي واحد. وشنو هي البريميتيف ديال الاكسبونونسيال 3 اكس؟ في دو اكس هي اكسبونونسيال 3 اكس سور 3. اون جينيرال بريميتيف ديال الاكسبونونسيال ا اكس الداله الاصليه ديالها هي اكسبونونسيال ا اكس على ا، حيت لا درت لا ديريفي ديال هذه كنطيح. ماشي لا ديريفي ديال اكسبونونسيال ا اكس هي ا، تجي هذه مع هذه غنطيح. دونك الاصليه ديال اكسبونونسيال ا اكس هي اكسبونونسيال ا اكس على ا.
Donc هنا إذا donc U1 اش غتساوي لنا U1 قلنا هذه هي UV دونك اللي هي X exponentielle 3x على 3 entre 0 1 moins bien sûr que هنا كانت خدينا x هنا خدينا UV prime هنا ناخدو U prime V ناقص 0 1 1 exponentielle 3x على 3 dx كنقلبو هنا خدينا U prime V هنا UV prime هنا خدينا UV prime هنا يتقلبو UV دونك كتساوي لنا هادي دونك هي x exponentielle 3x نعوضو x بواحد هنا هي 1 exponentielle 3 في 1 على 3 ناقص 0 exponentielle 0 على 3 ناقص 1 على 3 l'intégrale entre 0 1 exponentielle 3x dx هذا هو الانتجرال. إذا شنو هي exponentielle 3x كنعرفوا الأصلية ديال exponentielle 3x هي exponentielle 3x على 3 دونك نحيدو هذا الشيء حنا استعملنا لا لينياريتي ديال خطانية التكامل خرجنا واحد على 3 هنا دونك exponentielle 3 دونك عطينا هي O3 على 3 هنا x صفر في هذا الشيء راه هو صفر ناقص 1 على 3 عندنا البريميتيف ديال exponentielle 3x قلنا هي exponentielle 3x على 3 entre 0 1 دونك غتجينا هي O3 على 3 ناقص 1 على 3 في exponentielle 3 في 1 اللي هي 3 على 3 ناقص exponentielle 3 في 0 على 3 دونك هادشي كيساوي لنا هو O3 على 3 ناقص و3 على 9 3 في 3 زائد اكسبونونسيال صفرية 1 زائد 1 على 9 دونك هنا اش كتساوي لنا هادي غنوحدو المقام هادشي هي 2 و3 على 9 زائد 1 على 9 2 إي 1 هي 2 و3 على 9 زائد 1 على 9 إذا غناخدو المثال الثاني ناخدو ليكزومبل إذا هذا هو ليكزومبل نيميرو 1 نتبداو مكنكونش خطأنا هنا كوم لابيتود خطأنا استسمح توفقنا الحمد لله هذا من فضل الله إذا غندوزو نحسبو ناخدو ليكزومبل نيميرو 2 كانت لي الانتيغرال ناخدو I2 في هاد الحالة I2 ناخدو هي x سينيس x دونك هاد الانتيغرال هو 0 بي x سينيس x dx بالنسبة لنا في هاد الحالة نستعملو أيضا الانتيغراسيون بار بارتي إذا الشروط راه متحققة سون بروبليم غندوزو ديريكتومون اون بوز هناش عندنا x وسينيس x عندنا بولينوم وسينوس إذا هذيك سينوس وكوزيني جات هي الأخرى في هذيك مو أبس إذا أون بوز ناخدو إي دو إكس هنا في بريم دو إكس دونك لا كانت أون بوز إي دو إكس هي إكس و في بريم دو إكس هي سينوس إكس ألوغ غتكون إي بريم دو إكس هي 1 و في دو إكس شناهي البريميتيف ديال سينوس إكس هي alors la primitive de sinus x هي moins cos x je rappelle هنا عندنا cos هنا عندنا sin هنا عندنا moins cos وهنا moins sin alors ملي كنبغي primitive كنمشي هكا ملي كنبغي لا ديريفي كنمشي هكا دونك عندنا primitive de sinus هي moins cosinus primitive de moins cos هي moins sin primitive de moins sin هي cos ainsi de suite. Donc, c'est directement I2
إي شنو هي كتبنا هي يو في دونك هي إكس موان إكس كوس إكس أنتر زيرو بي موان لانتيغرال هادو زيرو بي أن في موان كوس هي موان كوس إكس دي إكس دونك شاك تساوي لنا هادي تساوي لنا هي موان بي كوس بي موان زيرو في كوس زيرو بيان سور ممكن نحسب النيشان ولكن غير باش تفهمو مزيان نمشي إيطاب باغ إيطاب. ألوغ عوضت إكس بي وغنعوضها بزيرو أيضا موان شنو هي البريميتيف قلنا ديال موان كوس هاد الموان نقدر نخرجها ونقدر نخلي اسمها البريميتيف دو موان كوسينيس موان كوسينيس هنا ها موان كوس ويجات البريميتيف ديالها قلنا كنمشيو هكا البريميتيف ديالها هي موان سين دونك موان سين إكس أنتر زيرو بي واش كتساوي لنا هادي كوس بي واش كتساوي لنا كوس بي هي هنا دونك عندنا هنا زيرو هنا بي سور دو هنا بي دونك كوس بي كنديرو قلنا غابيل قلنا كانت عندنا هي إكس كوسينيس كنديرو لا بروجيكسيون هنا سينيس كنديرو لا بروجيكسيون هنا دونك بالنسبة لبي كوسينيس ديال بي هي موان زان دونك غتجينا هي موان زان في موان بي هي بي صفر في هادشي مشات دونك غتبقى لنا بي موان دونك موان سين بي موان بلوس سينيس زيرو دونك عندنا سينيس بي كتبقى هي زيرو وسينيس زيرو هي زيرو دونك غتجينا هي تبقى لنا هي بي هنا دو اي دو هي بي إذن هادي هي اي دو دونك اي دو إيكالا بي دونك دابا نحاولو نديرو مثال ثالث اكزومبل نمبر 2 3 جيسبر انكم تكونوا فهمتوا لي 3 هو الانتيغرال اونتر 1 او et لين x dx دونك هنا لاحظوا عندنا لين x نورمالمون ولا بغينا نديروها ديريكتومون ما كنعرفوش بريميتيف بيان سور كاين بريميتيف ديال لين x ولكن ما معروفاش ما درناش لحد الان. اذا شنو نحاولوا نديروا ان شاء الله بحول دابا نحاولوا نديروا لانتيغراسيون باغ بارتي. هنا عندنا واحد دونك هاد لين اكس ممكن نشوفها هي واحد دونك نقدر نشوف هادي والانتيغرال اونتر 1 او ديال واحد في لين اكس دي اكس دونك بحال عندنا بولينوم في لين اكس دونك نرجع للكلمه اللي هي اكس تبع حدايا في الوسط اون بارت دونك عندي شكون اللي سابق هنا عندي لوغاريتم عاد بولينوم دو بلس اذا هنا اون بوز ندير اون بوز الشروط راه متحققه بيان سور اكس لين اكس في الانترفال 1 او راه ديريفابل et sa dérivée هي 1 sur x اللي كي continue on pose u de x هي ln x و v prime de x هي 1 alors شحال تكون i prime de x شنو هي الديريفي de ln x هي 1 sur x و primitive de v de x de primitive أصلية ديال واحد هي x دونك I3 هي UV donc هي x et ln x entre 1 e moins l'intégrale entre 1 e ديال ديال x 1 sur x dx دائما كندير هادو حيت هادو خديتهم من هنا دونك موان برودوي ديال هاد الجوج دونك اي 3 دونك اي 3
كتساوي لنا نعوضو هنا تجينا هي او ln او موان 1 ln 1. هنا كشي اكس مع اكس شتبقى غير واحد، غتجي تبقى لنا موان لانتيغرال اون 1 او ديال واحد دي اكس. نقدر نحيدها كاع نقدر نخليها. دونك ln واحد هي زيرو، ln او هي واحد، دونك كتبقى لنا هنا او موان بريميتيف ديال واحد هي اكس، اكس اونتر 1 دونك هي او موان او موان 1. دونك هي او موان او اقواس مسبوقه باشاره ناقص، نحيد الاقواس اي اون شونج لو سيني دو سكي ا لانتيريور دي بارونتيز. موان او بلس 1 ماشي او مع او تبقى لنا هي واحد دو اي 3 كتساوي لنا هي واحد. حنا درنا ايضا بولينوم، درنا بولينوم مع اكسبونونسيال مع الين اكسبونونسيال، درنا بولينوم مع سينوس وكوسينوس، دابا درنا بولينوم مع الين اكس. غناخدو مثال اخر، ناخدو مثال اخر. Exemple I4. I4, c'est l'intégrale entre 1e, x et ln x. dx بنفس الطريقة x et ln x. On pose حالو تقريبا بنفس الطريقة ديال الأول. On pose إلو x سمينا هي x هي ln x نالبس بولينوم ln عاد بولينوم في دو x الفي بريم دو x هي x. الوغ عندوز اي بريم دو x. شنو هي اي بريم دو x؟ هي 1 sur x. في دو x الأصلية ديال x هي x كاري sur 2. دونك I4 شحال تساوي لنا I4 هي UV هي x carré sur 2 ln x entre 1e moins I' fois V اللي هي 1 على x carré sur 2 fois 1 sur x dx. دونك هنا تعويض سون بروبليم. غتجينا بون نعاود نكتبها تنولي تنعوض مباشرة x carré sur 2 ln x entre 1e. هنا نختازلو x تبقى لنا موان لانتيغرال اونتر 1e تبقى لنا نخرج ان دومي عندنا x dx. هادشي كيساوي لنا ou x carré sur 2 ln x entre 1e moins 1 demi. Je n'ai le primitif de x, il y a x carré sur 2. Donc x carré sur 2 entre 1 e. Et là, on a tout ça, il y a e carré sur 2 ln e moins. بون هنا واخا كاين شي مشكل غير باش تعرفوني شنو درت شي بشويه ماشي مشكل. لين واحد هي زيرو عليها مواشن موان 1 sur 2. عندنا هنا e carré sur 2 moins 1 au carré sur 2. دونك اش كيساوي لنا هنا عندنا لين واحد هي صفر دونك غتبقى لنا هنا غتبقى لنا e carré لين هي واحد دونك غتبقى لنا au carré sur 2 moins عندنا او كاري moins 1 demi او كاري هي 1 sur 4 او كاري sur 4 plus عندنا او كاري هي 1 moins في moins هي plus 1 sur 4 دونك اش كيساوي لنا هو او كاري
sur 4 plus 1 sur 4. Bien sûr, on a ما غنضرب هنا في جوج، تجينا هي جوج au carré moins au carré 1 au carré, d'où I4 égale E4 plus 1 sur 4. Quelle coïncidence! 4, 4, 4. Bon, je fais l'exemple I5. Bien sûr, باش ما يطولش الفيديو ممكن نديرو دوطخ اكزرسيس. عندك بارتي اخرى فيها اكزرسيس فيه لي باراغراف تقريبا بزاف. on a P5 نقدر ناخدو l'intégral entre 0 et 1 x exponentielle moins x dx. إذن هنا on pose نفس الطريقة on pose I de x و v prime de x. شوف هنا ماشي بالضرورة تاخد I de x v prime، تقدر تاخد U prime v de x. ليسونسيال أن هذيك الأصليات تاخدها على حسب الترتيب اللي عطيتكم. إذن هنا عندنا بولينوم وعندنا اكسبونونسيال. إذن هنا ناخدو I de x هي x و v prime de x هي exponentielle moins x. alors هنا ناخد I prime de x هي جينا المشتقة ديال x هي واحد، و بريميتيف ديال exponentielle moins x هي moins exponentielle moins x. واضحة حيت هي موازنة في هاد الحالة. دونك I5 نديرو هي I fois v، دونك هي moins x exponentielle moins x entre 0 et 1 moins l'intégrale entre 0 et 1 ديال U fois v I prime fois v اللي هي moins مع الموان تولي لنا بلس exponentielle moins x dx. دونك هنا تاخدو هنا بنفس الطريقة moins x exponentielle moins x 0 1. شنو هي البريميتيف ديال exponentielle moins x؟ قلنا هي moins exponentielle moins x، دونك بلس exponentielle moins x entre 0 1. Donc I5 égale, donc I5 égale, نعوضو x moins 1, donc moins 1 exponentielle moins 1 plus مع moins مع الموان، موان ديال بريميتيف مع الموان plus 0 في exponentielle 0 plus exponentielle moins 1 moins exponentielle 0. Donc هادي مشات 0 fois quantité غتبقى هنايا moins 1 sur e puissance moins 1 هي 1 sur e plus 1 sur e اللي هي 0, d'où I5 égale à 0. Bon, هنا خصنا شي موان هنايا. دونك البريميتيف ديال اكسبونسيال موان اكس هي موان اكسبونسيال موان اكس عفوا هنا. دونك شحال تساوي لنا هنا؟ تساوي لنا موان اكسبونسيال موان 1 plus exponentielle 0. Bon, je vais dire. Maintenant, moins. Donc, j'ai moins 1 sur E plus. Maintenant, moins 1 sur E plus 1. Donc, maintenant, moins 1 sur O, moins 1 sur O, il y a moins 2 sur E. Plus E, d'où
et 5 هي E moins 2 sur E. Donc هذا هو U5. دونك إلى هنا نكون قد أنهينا تصحيح التمرين. غنحاولوا إن شاء الله نديرو تمرين آخر باش كومسا ميبقاش شي مشكل. Et merci pour votre attention.